السلام عليكم. دي نيو لوجان الشكل الجديد 2000 وكام؟ 2020. 2020. باشمهندس معانا صاحبها. تمام. بتتعامل على بالك قد ايه؟ انا بتعامل معاك بقالي مثلا 4-5 شهور. 4-5 شهور. بس من ساعه ما جيت لك الصراحه هندسه يعني ما فكرتش ان انا اروح لحد تاني. ليه؟ عشان دي مهمه. ماشي. عشان العقل، عشان احنا بنستخدم هنا يعني الاساليب الاحسن، اساليب بيشغل مثلا يجيب لي جهاز جديد ممكن يكشف بيه، يجي يقول لي على الحاجه استخدامها قد ايه، ما تستخدمهاش اكتر من كده. يعني انا جاي له هنا على التيل والطنابير، قال لي على انتروداكشنز ان انا المفروض امشي عليها. المفروض كنت فعلا اعمل كده، لما عشان ما عملتش كده ده حصل كده. فهو بيبقى واخد باله البروسيس حصلت ازاي، ايه اللي حصل، ايه اللي حصل ده حصل ليه. عشان فدي كانت مهمه قوي بالنسبه لي الحقيقه. طيب مشكله الكهرباء اللي انت جيت لي بيها اول مره، ده حقيقي رحت لكام برضه. صنايعي موضوع الكهرباء، ولما جيت حصل. المشكله خلصت في قد ايه؟ حصل. رحت برضه، انا كان عندي مشكله كده في او معروف ان الرينو كده كده مشاكلها في الكهرباء مش اي حد بيفهم فيها يعني. تمام. فانا جيت فعلا كان عندي مشكله في الكهرباء، كانت مشكله فيوزات الهندسه. فيوزات عموميه. فيوزات عموميه وفي بالظبط. كانت فيوز عموميه يا محمد. الفيوز كان مكانه سايح. كان عنده تكييف يعلق يفصل ويشتغل، العداد يفصل ويشتغل، العربيه ممكن تبطل منه، ممكن مرات تدور مرات لا. تمام. طبعا لما جه طبعا فكينا الفيوز القناه العموميه وحكمنا الفيوزات وصنفرناها كويس، وبقى له الحمد لله كام شهر ماشي بيها، العيب ما رجعش تاني. ده حقيقي. ده بالنسبه للعيب الاولاني. دلوقتي العيب بتاع النهارده ان يا جماعه احنا بنقول ان الطقم التقيل ايا كان نوعه، اذا كان تركي، اذا كان فرنساوي، اذا كان ايطالي، اذا كان مصري، هو اقصاه 20,000 كيلو او 6 شهور. تمام. لو جينا بصينا كده على الطنابير والتيل، هو اصلا يعني تخطى ال6 شهور او 20,000 كيلو. فبسبب العيب ده، هنغير طقم تيل وطقم طنابير. ممكن نبص على الطنابير مع بعض يا محمد؟ في حاجه ثانيه. بص ده التيل، اللي وصل للمرحله اللي هو ايه لما مشي عليه. طبعا التيل طبعا مع الحديد. ده بالنسبه للتيل. ما حاجه على الطنابير معلش. بص طنابير، بص بقى الحاجه ان هي اتكسرت، ده فينا كسر يا محمد اهو. طبعا اللحميه كلها دي اتاكلت. ده كله يا جدعان انت عشان بسبب طقم التيل مثلا ب 700 ب 800 ب 1000 ب 2000، بسبب طقم التيل انت بتضطر تغير، طقم الطنابير، وبتغرم تيل وطنابير. يعني انا كنت هغرم تيل بس، لا النهارده هغرم تيل وطنابير. تمام. فيا جدعان بعد اذنكم طقم التيل 20,000 كيلو او 6 شهور، لان عمر الطنابير في عربيه زي كده في الموديل ده، عمر الطنابير بيكون على الاقل خالص 3-4 سنين على ما يبوظ. تمام. فلما يبوظ في وقت قليل ده بيكون عيب المستخدم او عيب الشخص اللي هو ايه، يعني خلاص انا اخرت على التيل عارف انه بايظ او عمره عدى، لا انا مستمر في المشي عادي مش مشكله. فيا ريت التيل 20,000 كيلو او 6 شهور. تمام. السلام عليكم. مش هعمل كده تاني يا هندسه ان شاء الله بالله عليك يعني نحاول بقدر الامكان. وبرده احنا بنراجع برده على الكتينه، وبنقول في الفيديو ده ان الكتينه 60,000 او 3 سنين تكون اصل جيتس او اصل رينو جروب. تمام. غير كده بيكون 40,000 كيلو او 3 سنين، لا 40,000 او سنتين. برده في اللوجان، ان لوجان ستيب واي سانديرو ميجان 2، يا ريت الكتينه اخرها من 40 ل 60. انت ماشي هتجيب على الكتينه بتاع 40 فعلا. 40. قد ايه عمر افتراضي؟ سنه ونص، سنتين، 6 شهور، 8 شهور؟ 8 شهور مثلا، ما كملتش اكيد سنه. اكيد. يعني انت عملت 40 في 8 شهور؟ ده انا مطروح رايح جاي. الله يرزقك، الله يرزقك. خلاص مفيش مشكله. شكرا جزيلا. السلام عليكم.